بسم الله الرحمن الرحيم. في صباح هذا اليوم 21/8/2025 للأسف حصل حادث مؤسف على طريق بين الرميلة وسفان. سيارة منشئة متجهة لمنفذ سفان اصطدمت سيارة نوع تريلا حمل. للأسف الشديد راحوا من جراء الحادث 7 وفيات، والعفو 4 وفيات و7 جرحى من جراء الحادث. وهسه راح ننتقل مكان الحادث ونشوف الأسباب. منا بدأ الحادث، منا بدأ الحادث. واستقرت المركبتين، المركبة التريلة بدأ الصدام، بدأ من هنا بداية الصدام في مؤخرة المركبة التريلة، واستمر بالاحتكاك مع المركبة. سائق المنشأة ليش اللي هناك المنشأة، هاي المنشأة. ولاحظ انه اكثر شيء سبب وقوع الحادث يمكن هو النعاس بالنسبة للسائق. هنا راح نلتقي هسه نستجوب سائق سائق المنشأة. والله سولف لنا عن كيفية حصول الحادث. سيدي انا كانوا قاعدين يمي واحد بصف قاعد وواحد فوقاي، هم موجودين يعني. انت وياك مرافق؟ اي وياي واحد. وينه؟ اكو يم السيارة. موجود مرافق؟ اي. وانا كنت طالب كانوا يصورون حركتي يعني مو نايم. وكان هذا اللي متوفي كان قاعد يمي يشرب سجاير، وفوقاه ابو الاسود هسه موجود يمكن بالمستشفى. جيت جاي يمشي والولد ما اعرف كان لازم ينص. قلت له انا وياي على السيارة ثانية السيارة. اخذ الرجع ياخذ الايمن، انا اذا السيارة على التراب لسه بالطرف، يعني لو جاي على سرعتي مفترة سيارتي، مفترة سيارتي هاي فرت سيارتي. اسمح لي، الجانب الايمن وعلى جانب الوقوف الاضطراري. صحيح، يعني هو كان ماخذ النص سيدي، شلون السيارة الدورية اللي واقفة؟ كان ماخذ النص، انا من ضربت افترت سيارتي سيدي، هاي فرت سيارتي، شوف هاي فرت سيارتي منها ومفتره. يعني انا لو جاي قصة وياه يعني قبل بالبكي ما ضرب، بس انا عشارد من عنده حتى بالطرف. بالنسبة لسائق السائق سولف لنا عن كيفية وقوع الحادث. وقف وين رايح؟ امشي بهذا side ويا رجال مفوض صاعد انا مسيطرة السترة، نمشي بهذا side نا، ظاهر الولد نايم انصدم بيه طيب. هذا سايق طفت السيارة قبل مكانها، هاي ضربته هنا هاي الحديد هذا طايح. سيدي من ضربني هو سيارته افترت. شلون سمعنا منك ونستمع منك. ما يخالف اذا السيارة وقفت هنا. رجال شاهد صورته بالتليفون هو يسوي الحادث.